اللي قبله كان الزمن الاجمل بالجميل. قصدي انه في جزء ليه علاقه مهمه قوي بالنوستالجيا. انا بحب قوي الافلام الابيض والاسود لان هي لها علاقه بالنوستالجيا عندي، وكنت برجع من المدرسه وانا صغير اتفرج عليها ولا، فهي دي بالنسبه لي الزمن الجميل، وهي بالنسبه لكل اللي في سني الزمن الجميل. اللي بيشوف اللي من الزمن الجميل بقى ده وبيشوف الحاجات بتاعت دلوقتي بيقول عليها فين ايام الزمن. ولما طلع زمان المطربين الشبان اللي هو مش زمان قوي يعني، اللي هو اللي كانوا الاغنيه الشبابيه وكده، هجوم رهيب عليهم، هجوم رهيب عليهم وقتها. لما طلع عدويه من قبلها، دلوقتي عدويه هو الفن الشعبي. دلوقتي عمرو دياب ومنير اللي هو يعني قصدي، فدايما بنبقى احنا وسط الحاجه فبنحكم عليها كده. فانا دايما بشوف ان الفن فن، زمان دلوقتي او جاي، هو فن. مفيش زمان كانوا فنانين ودلوقتي مفيش فنانين، ولا الفنانين موجودين على مدار كل العصور. وبحب الفن بكل انواعه حقيقي، مش دبلوماسيه، لانه مفيش حاجه حتى ده بيقدم فن وده بيقدم. دلوقتي الذكاء الاصطناعي حتى هذه اللحظه، يعني حتى هذه اللحظه مش خايف منه. لان هو ذكاء عنده غباء شويه، حقيقي عنده غباء شويه. وبعدين كل ما بشوف حاجه مهما كانت متقنه، انا شفت حاجات غير طبيعيه، بس سبحان الله في حاجز، في شيء فيك في الحكايه، في شيء فيك، مفيش الاحساس. هل النهارده انت لو عملت دور في فيلم وانا عملته، بسألك انت بقى شخصيا، وانا عملتك انت بالذكاء الاصطناعي، هل الذكاء الاصطناعي هيبقى بيعمل تفاصيل كده زيك فجأة في المشهد؟ مستحيل. ما هو هيبقى مرسوم في الاخر، هو مرسوم، ما عندوش المساحة بتاعت انه عمل كده قال كده ورجع، ما عندوش المساحة دي، فعمره ما هيكون حقيقي بالشكل بتاع البني ادم. فعشان كده هو ينفع وهيبقى حلو قوي في افلام الكرتون، في الانيميشن، في حاجات تانية جايز في الصناعة، انما انه يبدل بني ادم ببني ادم او موهبة بموهبة مستحيل.